بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم. من بعد ما سالينا الشابتر 1 غنشوفو واحد جوج ديال التمارين. نبداو بالتمرين الأول اللي عندنا هو هذا. عطاونا في المعطيات لا شارج ديال البروتون كتساوي ناقص لا شارج ديال لي زيليكترون اللي كتساوي هي 1.6 10 أس ناقص 19 كولوم. عطاونا النومبر دافوكادرو اللي هو هذا، لا ماس ديال البروتون، لا ماس ديال النوترون، وكذلك لا ماس ديال لي زيليكترون. نشوفو أول بروبليم اللي عطاونا، قالوا لينا لو نوايو دو فوسفور اللي كنرمزو ليها بي كونتيان 31 نوكليون. قلنا النوكليون هو عدد البروتونات زائد عدد النيوترونات، يعني هو النوايو ديالنا، هو زد بلس ان، يعني هو عندنا هنا كيساوي 31. قال لنا إي سا شارج إيت إيكال أ 2,4 فوا 10 لا بويسونس موان 18 كولوم. عطانا لا شارج ديال هاد النوايو هادي ديال الفوسفور اللي كنرمزو ليه بي، عندو هي 31 كتساوي هي 2.4 10 أس ناقص 18 كولوم. لا شارج ديال النوايو دائما كتكون بوزيتيف حيت كتحكم فيها لا شارج ديال البروتونات، ولا شارج ديال البروتونات قلنا راه بوزيتيف. غنطلبو منا نحسبو لو نومبر ديال لي زيليكترون وديال البروتون وديال النوترون. غنبداو بالنومبر ديال البروتون. قلنا عندنا في شابيتر 1 بلي لا شارج توتال ديال النوايو كتساوي هي زد فوا لا شارج ديال البروتون، حيتاش لا شارج ديال النوترون كتساوي صفر. يعني نكتبوها هنايا، قلنا لا شارج ديال النوايو ديال الفوسفور، لوكا ديال الفوسفور عندنا هنايا 31 كتساوي هي زد فوا لا شارج ديال لي بروتون. إلا بغينا حنا عدد البروتونات اللي هما زد فراه كيساوي هو لا شارج توتال ديال النوايو ديفيزي باغ لا شارج ديال البروتون. بقينا غير نعوضو، عطاونا لا شارج ديال النوايو هي 2.4 10 أس ناقص 18 مقسوم على لا شارج ديال البروتون عطاوها لينا في لي دوني هي 1.6 في 10 أس ناقص 19 كولوم. 1.6 10 أس ناقص 19، يعني إلا حسبنا الزد غنلقاوها كتساوي هي 15. يعني الفوسفور ديالنا يولي تكتب على هاد الشكل هذا، بي عندو زد إيكال 15 وعندو النومبر دو ماس هي 31. طلبو منا كذلك نحسبو النومبر ديال النوترون. عندنا نومبر دو ماس كتساوي هي البروتونات بلس النوترونات، يعني إلا بغينا لي نوترون هي كتساوي هي موان زد اللي كتساوي عطاوها لينا هي 31، والزد حسبناها حنا لقينا هي 15، يعني ناقص 15، يعني ان غتولي كتساوي عندنا هي 16. عندنا 16 نوترون. ولا بغينا عدد ديال الالكترونات، قلنا هاد الفوسفور هذا في ليطا ناتوريل ما فيه لا بليس لا موان هنايا، يعني عدد البروتونات كيساوي عدد الالكترونات. نقولو ساشان كو الفوسفور ديالنا 31 15 دون ليطا نوتر، يعني إلكتريكمون نوتر، يعني ليطا ناتوريل، غادي يكون عندو 15 ديال لي زيليكترون، يعني عدد الالكترونات كيساوي عدد البروتونات. نشوفو دابا بروبليم 2. قالو لينا سوا دو زاتوم x1 و z1 مازال معرفناهمش، رمزنا لهم ب x. كي عندو هذا عندو z1 a1 وهذا عندو z2 a2. أول كيستيون قالو لينا كالكولي نيميرو اتوميك ديال z1 و لو نومبر دو ماس هو ديال a1 دو لاتوم x1 سي لا شارج توتال دي زيليكترون دو لاتوم نوتر. يعني قال لينا هنايا لاتوم نوتر، لاتوم نوتر شنو كتعني؟ أولا بلي لا سوم دي شارج إيكال زيرو، يعني ليطا ناتوريل، يعني عدد البروتونات كيساوي عدد الإلكترونات. نكملو، قالنا هنا بلي عدد البروتونات كيساوي عدد الإلكترونات، وقالنا لا شارج توتال ديال هاد لي زيليكترون هي ناقص 4.8 10 لا بويسونس موان 19 كولوم، يعني لا شارج توتال ديال لي زيليكترون كتساوي هي ناقص 4.8 10 أس ناقص 19 كولوم. وقالنا أيضا لو نومبر دو نوترون إيت إيكال أ 4، يعني عطاونا النومبر ديال النوترون يساوي 4. وقالنا أيضا نحسبو لا شارج توتال ديال النوايو، نحسبو هو الأول هاد زد أن و أ أن. كنا شفنا في الشابيتر الأولى بلي لا شارج توتال ديال لي زيليكترون كتساوي هي زد فوا لا شارج ديال الإلكترون، يعني لا شارج توتال ديال لي زيليكترون كتساوي هي زد فوا لا شارج ديال الإلكترون. يعني إلا بغينا زد اللي هو النومبر دو بروتون وكيساوي أيضا النومبر ديال لي زيليكترون في هاد لوكا هادي، حيتاش عندنا ليطا ناتوريل ديال لاطوم ديالنا،
اللي كيساوي هو لا شارج توتال ديال لي زيليكترون ديفيزي باغ لا شارج ديال الإلكترون. بقينا غير نعوضو، عندنا لا شارج توتال اللي هي هادي هي ناقص 4.8 10 أس ناقص 19، وعندنا لا شارج ديال الإلكترون عطاوه لينا في المعطيات هو هذا، يعني نضربو هنا في واحد الناقص تولي هي ناقص 1.6 في 10 أس ناقص 19 ناقص 1.6 10 أس ناقص 19. غادي نحسبو هادي غنلقاو زد كتساوي هي 3، واللي عندها النيميرو أتوميك إيكال 3 هي الليثيوم. قلنا غنشوفو واحد الطابلو بيريوديك اللي غنشوفو كل أتوم شحال عندها ديال النومبر ديال البروتونات. حنا دابا توصلنا لزد أن، بقى لينا دابا هاد أ أن اللي طلبو منا، يعني أ أن كتساوي هي زد أن بلس إن أن. إن أن عطاوها لينا هي 4 و زد أن حسبنا هي 3، يعني 3 زائد 4 عطينا هي 7. يعني الليثيوم اللي كيتكتب على هاد الشكل هذا عندو 3 ديال البروتونات و7 ديال نومبر دو ماس. آخر حاجة طلبو منا في هاد الكيستيون هادي قالو لينا دوني لا شارج توتال دو سون نوايو. قلنا في الشابيتر 1 بلي لا شارج توتال ديال النوايو كتساوي ناقص لا شارج ديال لي زيليكترون، لا شارج توتال ديال لي زيليكترون، يعني لا شارج توتال ديال النوايو كتساوي ناقص لا شارج توتال ديال لي زيليكترون اللي كتساوي هي ناقص ديال هاد لو تيرم هذا، غتعطينا هي 4.8 في 10 أس ناقص 19 كولوم. قلنا هادي هي لا شارج توتال ديال النوايو، هادي هي أ أن وهادي هي زد أن. شوفو دابا دوزيام كيستيون اللي قالو لينا calculer le numéro atomique Z2 et le nombre de masse A1 de l'atome X2, sa masse atomique et son nombre de neutrons sont respectivement يعني على التوالي 18,1513 unité de masse atomique و9. يعني لا ماس ديال لاطوم ديالنا هو هذا، وعندنا النومبر ديال النوترون هو هذا. قالوا لنا دوزيامون لا ماس ديال لاطوم ديالنا كتساوي هي 18,1513 unité de masse atomique والنومبر دو نوترون كتساوي 9. وطلبو منا نحسبو زد 2 و أ 2. حنا كنعرفو بلي لا ماس ديال لاطوم ناخدو في ليكا ديال إكس 2 كتساوي هي لا ماس ديال البروتونات فوا زد بلس ان فوا لا ماس ديال النوترون بلس زد فوا لا ماس ديال لي زيليكترون. يعني حنا إلا بغينا هاد الزد هادي غادي نعملو بها ما بين هنا و هنا، قلنا غتولي كتساوي هي زد عامل لا ماس ديال البروتونات بلس لا ماس ديال لي زيليكترون، وغنجيبو هادي لهاد الطرف هذا تولي عندنا هي لا ماس ديال لاطوم إكس 2 ناقص ان فوا لا ماس ديال النوترون فوا لا ماس ديال النوترون. يعني زد غتولي كتساوي هي لا ماس ديال لاطوم إكس 2 ناقص ان فوا لا ماس ديال النوترون ديفيزي باغ يعني لا ماس ديال البروتون بلس لا ماس ديال لي زيليكترون بلس لا ماس ديال لي زيليكترون. تولي كتساوي عندنا غنعوضو هادي بالقيمة اللي عطاونا، لا ماس ديال لاطوم هي 18,1513، نعوضو هادي كذلك عطاونا هي 9 ناقص 9، عطاونا لا ماس ديال النوترون اللي هي 1.675 في 10 أس ناقص 27 مضروبة 1.6 10 أس ناقص 27 غنقسموها على لا ماس ديال البروتون اللي هي 1.673 10 أس ناقص 27 زائد لا ماس ديال لي زيليكترون اللي هي 9.11 10 أس ناقص 31. عندنا هادي بالكيلوغرام، هادي كذلك عندنا بالكيلوغرام، وهادي حتى هي عندنا بالكيلوغرام. يعني لا ماس ديال النوترون ديال البروتون وديال الإلكترون كاملين بالكيلوغرام، ولكن هادي عطاونا هما بالأونيتي دو ماس أتوميك، يعني خاصنا نحولوها للكيلوغرام. إلا بغينا نحولوها للكيلوغرام يعني غادي نقسمو هادشي هذا على نومبر دافوغادرو اللي هو 6.0221 في 10 أس 23. يعني غنضربو هنايا 6.0221 في 10 أس ناقص 10 أس 23. اولا الا مبغيناش نقسمو على هادي ومبغيناش نقسمو عليها غنضربوها لي بالأونيتي دو ماس أتوميك، غنضربوها في واحد على داك العدد اللي هو
1.66 في 10 أس ناقص 27 كيلوغرام اللي لقينا في الشابيتر 1. يعني غادي نضربوها في 1.66 في 10 أس ناقص 27 باش تحول حتى هي بالكيلوغرام. غادي نحسبو هادشي كامل وغنلقاو الزد تقريبا كتساوي 8.99 اللي هي كتساوي أيضا 9. يعني دائما الزد متيكونش فيه فاصلة، دائما تيكون عدد طبيعي، واللي عندها الزد كتساوي 9 فراه هي الفلور. غنشوفها في الطابلو بيريوديك. يعني اف عندها 9 ديال لي بروتون. قلنا باش نحولو هاد 18.1513 الأونيتي دو ماس أتوميك، يا إما غادي نضربوها في هاد العدد هذا اللي لقينا في الشابيتر 1، غنضربوها في 1.66 في 10 أس ناقص 27 باش تحول من أونيتي دو ماس أتوميك للكيلوغرام، أولا غادي نقسموها على نومبر دافوغادرو اللي هو 6.0221 في 10 أس 23. يعني بحال يعني إلا قسمنا هنايا على 6.023 في 10 أس 23، أولا غادي نضربو هادي في هاد العدد هذا باش نحولوها من الأونيتي دو ماس أتوميك للكيلوغرام. نكملو السؤال ديالنا. قالوا لنا كذلك نحسبو A2. قلنا A2 كتساوي هي زد بلس ان، يعني عدد البروتونات بلس عدد النوترونات، اللي كتساوي زد حسبناه لقيناه هو 9 و ان عطاوه لينا هو اللي هو 9 أيضا، يعني بلس 9، يعني النومبر دو ماس غيكون غيساوي هو 18. إذا الفلور ديالنا غيكون عندو نومبر دو ماس إيكال 18، يعني عندو 18 ديال A2، هادي زد 2 وهادي A2، و زد 2 كتساوي 9. نكملو بروبليم 3. قالوا لينا dans la nature le lithium existe sous forme d'un mélange de deux isotopes، يعني كاينين جوج ديال ليزوتوب في لا ناتور اللي هو الليثيوم 6 والليثيوم 7. dans la masse atomique 6.017 unité de masse atomique ديال الليثيوم 6 و 7.18 unité de masse atomique ديال الليثيوم 7. قالوا لنا كالكولي لابوندونس، يعني الوفرة ديال كل واحد فيهم. كيف ما قلنا لقينا واحد فيه 80% الآخر نلقاو 20%، واحد لقينا فيه 40% والآخر 60%، وهكذا. isotropique de chaque isotope pour une masse moyenne de lithium égale à 6,943 unités de masse atomique. غادي نطبقو هاد العلاقة هادي ديال الأونيتي دو ماس أتوميك، يعني لا ماس موين كتساوي لا سوم ديال لي بروسونتاج فوا لا ماس ديال كل ايزوتوب ديفيزي باغ 100. نجاوبو عليها. نديرو واحد الطريقة سهلة، نديرو واحد الطابلو بحال هكا. عطاونا هنايا الليثيوم 6 اللي عندو 3، وكذلك الليثيوم 7 اللي عندو كذلك 3 ديال البروتونات. بغاو لابوندونس ايزوتروبيك، نعطيو هذا نسموه اكس، مازال معرفناش، وهذا نسموه إيكغيك. وعطاونا لا ماس ديالهم لي ماس، عطاونا هذا فيه 6.017 أونيتي دو ماس أتوميك، وهذا عطاو لينا هو 7.018 أونيتي دو ماس أتوميك. العلاقة كتقول لنا بلي لا ماس مويان كتساوي هي لا سوم ديال لي بروسونتاج فوا لا ماس مويان ديفيزي باغ 100، يعني لا ماس مويان ديالنا غتكون كتساوي هي هاد 6 هادي فاصلة 0.17 في إكس، يعني 6 اللي هي هادي البروسونتاج فوا لا ماس هي 6.017 فوا إكس بليس يعني لا سوم ديالهم بليس إكغيك فهاد لا ماس هادي 7.018 إكغيك ديفيزي باغ 100. هادي عطاوها لينا كذلك اللي هي لا ماس مويان، قالوا لنا كتساوي هي 6.943 أونيتي دو ماس أتوميك. عطاونا 6.943 أونيتي دو ماس أتوميك كتساوي هي 6.017 إكس بلس 7.018 إكغيك مقسومة على 100. غنطلعو هاد 100 هذا هنا، غتولي عندنا هادي هي 694.3 كتساوي هي 6.017 إكس بلس 7.018 إكغيك. حنا كنعرفو بلي البروسونتاج ديال إكس زائد إكغيك، يعني جوج البروسونتاج اللي عندنا هنا جوج، يعني إكس زائد إكغيك كتساوي 100%، يعني كتساوي 100%. يعني إلا بغينا حنايا إكس يكون كيساوي هو 100 ناقص إكغيك،
غادي نعوضو هاد إكس هنايا تولي عندنا كتساوي هي 6.017 يعني فوا 100 ناقص إكغيك بليس 7.018 إكغيك. كتولي كتساوي عندنا هي غنشرو هادي غتولي عندنا هنايا هي 601.7 ناقص 6.017 إكغيك زائد 7.018 إكغيك. هنا عندنا 694.3 يونيتي دو ماس أتوميك. غادي نجيبو هاد العدد لهاد الطرف هذا ونخليو المجاهيل بوحدهم. غتولي عندنا 694.3 غنقسو منها 601.7 اللي غتعطينا تقريبا هي 92.6 اللي غتساوي كذلك هاد 7.18 إكغيك غنقسو منها 6.17 إكغيك غتعطينا تقريبا هي 1.001 إكغيك. يعني إكغيك غيكون كيساوي هو 92 هاهي 92.6 مقسومة على 1.001 اللي يعطينا تقريبا كيساوي هو 92%.5. وكذلك إكس اللي قلنا إكس كيساوي هو 100 ناقص إكغيك يعني هي 100 ناقص هاد 92.5 اللي هي إكغيك اللي تعطينا تقريبا كيساوي هو 7.49%. إذن إكس كيساوي هو 7.49% و إكغيك كيساوي هو 92.5%. أشنو كيعني هادشي هذا؟ كيعني بلي الليثيوم 7 اللي هو إكغيك لابوندوس تاعو هو إكغيك يعني الليثيوم 7 عندنا في الطبيعة بالنسبة ديال 92% أونص، وهاد الليثيوم 6 عندنا في الطبيعة بالنسبة ديال 7.49%. يعني في الطبيعة عندنا هاد الليثيوم 7 أكثر من الليثيوم 6. هادي هي لابوندونس ديالنا. من هنا غنكونو سالينا هاد التمرين هذا. نخدمو إن شاء الله واحد التمرين تاني اللي نفهمو فيه حتى هو مزيان الشابيتر الأولى. كيف ما العادة متنساوناش بصالح الدعاء ديالكم وبارطاجيو مع صحابكم اللي تعم الفائدة. وشكرا.